بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نجيب لكم زربية orthopédique، هاي موجودة في المحل خاوتنا وب90,000 برك، 90,000 فقط. هاهي les couleurs، كاين اللي كاين بزاف، كاين اللي كاين شوية، المهم les couleurs كاع موجودين. هاهم 25 برك، 90,000، 90,000 orthopédique مريقلة ب90,000. خشينا خوتنا، دخلتنا هذه ثاني، هذه تاع الاولاد 25,000، 25,000 هاي كاينه 25,000، هاي كاينه. les sandales تاع الاولاد زوج ب50,000، زوج ب50، زوج ب50,000. زوج ب50,000، 25,000 الحبة. هذه les couvres تاع واسمو 20,000 للزوج كاينين. هذه دخلت شابة هذه، وين نشوف وريها. هاي خشينة كيما هذيك. لا لا هايلة، فيها هذه فيها هذه. المهم 25,000. دخلنا تاع كوزينة ثاني 150، 150 trois pièces، 150,000 trois pièces. هذا ايه هذا وهذا. المهم 25. هاي خوتنا 150 ثلاثة بياسات. ايه زيد واش عندنا ثاني؟ Tapis تاع ال caniche خوتنا موجود، الكبير 500 والصغير 260. مرحبا بكم. هذا واش عندنا؟ Tapis rond عجبكم بزاف، ها 110,000. ال couloir عندنا تاعو ثاني، او ال caniche 260,000، 260. اليوم كاين كاع les couleurs تاعو خوتنا. هذه 500,000 سومه مريقله، couvert 5 pièces. هاي couvert 5 pièces 500 سومه ما شاء الله خوتنا. بارك الله فيكم، الله يعطيكم. couvert تاع 80 كاينه ثاني، ها تاع 90,000، استغفر الله، تاع 90,000 هاي كاينه كاع les couleurs تاعها ثاني. هاي couvert تاع 90 هاي موجودة، هاي كاينه 90,000 برك خوتنا. بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. بارطاجينا غير هذا الفيديو، الله يرحمكم في الوالدة، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله. البيجاما تاع 100,000 كاينه ثاني، هاي خوتنا tissu 100% coton، فيها ال S la taille صغيرة standard، وفيها ال M la taille كبيرة اللي يكون ما شاء الله سمين تجيه باذن الله. بيجاما مريقله خوتنا. بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. بارطاجينا غير هذا الفيديو، الله يرحمكم في الوالدة، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.